كيف ما ديما كنت ناوي ندير الاعمال ديالي في اكادير، خصوصا ملي تهنيت واحد المشكل اللي المغاربة كاملين كانوا عارفينه، واللي هو المشكل ديال غيتو. الحمد لله دابا تحل. علاش تكذب؟ يا رشيد، الله يرحم بها الوالدين، لما تعاون معايا لاحوا لي الحوايج وما لي الكرا وما لقيت فين نمشي انا وهذا الولد. الله يرحم بها الوالدين، والولد مريض وما عيطتش، راني غير مع شي ناس. الله يرحم بها الوالدين، لما تعاون معايا لاحوا لي الحوايج وما لي الكرا، ما لقيت فين نمشي، دابا غير كندور. الله يرحم بها الوالدين، لما تعاون معايا ودخلني عندك، انت عندك الناس بزاف. الله يرحم بها الوالدين، والولد عندي مريض فيه فقر الدم. الله يرحم بها الوالدين المحسنين، الله يرحم بها الوالدين اخويا رشيد، الله يرحم بها الوالدين. انت العيد ما عيطتش، غير مع شي ناس وصافي. الله يرحم بها الوالدين ويسترك اخويا، يرحم بها الوالدين ويبعد عليك الافات. الله يرحم بها الوالدين، نقيت رغاك بالشكر الا ما دير معنا الخير. الله يرحم بها الوالدين، لاحوا لي حوايج ما العيد ما عيطش، لاحوا لي داك هادي عيد. الله يرحم بها الوالدين، الله يرحم بها الوالدين لما تعاون معايا. هاد المرأة مسكينة كان حطها نزار السبسي في ال story ديالو، وتا واحد ما عاونها، تا واحد ما عاونها. غيتا كيصيفطوا ليه الفلوس على قبل، غيتا كيصيفطوا ليه شي وحدين الفلوس على قبل يطلع معاهم ويشهرهم، وكاين اللي كيصيفط ليه الفلوس مساعدة على قبل غيتا. غيتا راه دارت الذنب، تستاهل الحبس، ولكن هذه فاش حطها حتى واحد ما صيفط ليه ريال لهاد السيدة، حتى واحد ما صيفط ليه ريال. غيتا كيصيفطوا على قبلها الفلوس، وكيشد نزار السبسي الفلوس كيمشي يسكر بيهم في طنجة مع الدريات، كيكري بارتما هنا بارتما لهيه، ولكن هادي حتى واحد ما صافط ليه الفلوس. ودابا مسكينة خرجت مع الطنجري رشيد، ملي حتى عاوتاني الطنجري مشى حطها في story، وبطبيعة الحال ما خصوش يحطها في story، هو براسو غيعاونها. ياك مشى خلص على نادي الحسي في تركيا اوتيل ب5000 درهم الليلة في تركيا. واش دايزين في نادى الحسي ولا دايزين في هادي؟ طبيعة الحال دايزين في هادي. ومشى حط على نادى الحسي 5000 درهم في اوتيل الليلة، وبقات ماشي سيمانة. حضربوا الحساب دابا، حسبوا ليا، زيد عليها الغداوات والعشاوات على الفاريكول صاريبول نادى الحسي، العشاوات والغداوات والفطورات، la piscine، ال bateau، لا تعصبت. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. I want you.